الغفران والكرم ثم سلام maa ngeen abonné ci seen bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فلا إله غيره ولا رب سواه وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهداه أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. قال عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، فهذا بيت من بيوت الله يبنى ويفتح أبوابه لعباده الصالحين، وواحد من واعظ الإيمان تفتح زراعيها للمؤمنين الصادقين، وملجأ الآمن للحائر والتائهين ليعودوا إلى رحاب رب العالمين وليأمنوا بيته فيكونوا من المفلحين. المساجد عباد الله أماكن رفعها الله وأحسن قدرها وجعلها مكانا يعبد فيها وحده ويذكر فيها اسمه ويعلى فيها أمره ونعيمه ويتقرب فيها المسلمون إليه بشتى أنواع العبادات من صلاة وذكر وتلاوة قرآن واحتكام وتسبيح ومحارب وتتطهر فيها النفوس والأبدان من أبدان الذنوب والعصيان وتحصل فيها الراحة والأنس والأمن والإيمان واللذة مناجاة الكريم المنان. فقال عز من قائل في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر في الحسن يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. هذه هي المساجد يا عباد الله بيوت كرمها الله بل زاد في تكريمها بأن نسبها إلى نفسه سبحانه فقال وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. كما توعد سبحانه من منع فيها ذكره وتسبب في إغرابها بالقسط في الدنيا والعذاب العظيم في الآخرة. فقال ومن أظلم من منع مساجد الله أن يذكر في اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. عباد الله، جعل الله جل وعلا المساجد أحب الأماكن إليه. قال عليه الصلاة والسلام أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. فالمسجد عباد الله أحسن شيء في الإسلام، ولذلك هو أول مشروع قام به النبي صلى الله عليه وسلم حينما وصل إلى القضاء في طريقه إلى المدينة أسس فيها أول مسجد بني الإسلام، وبعد أن أقام فيها أياما سار إلى المدينة فأدركته صلاة الجمعة في بني سالم بن عوف وبنى مسجدا هناك حيث أقام عليه الصلاة والسلام أول جمعة في الإسلام، ثم واصل سيره إلى المدينة فلما وصلها كان أول عمل يقوم به وبناء مسجده، وسارك بنفسه عليه الصلاة والسلام في البناء فكان ينقل اللبن بيده المباركة ترغيبا وتشويقا للمسلمين. لهذا يا عباد الله لقد حث من الحنيف على بناء المساجد وجعل ذلك سبيلا الى الجنه والفوز باذن الله تعالى. قال عليه الصلاه والسلام من بنى مسجدا يبتغي فيه وجه الله بنى الله مثله في الجنه.
من بنى لله مسجدا ولو كمفحص قطعة لبيتها بنى الله له بيتا في الجنة. وكما حسن الإسلام على بناء المساجد فقد حث أيضا على عمارتها وجعل ذلك علامة من علامات الإيمان. قال عز وجل: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال عليه الصلاة والسلام: من خلا إلى المسجد أو راح إلى المسجد أحد الله له في الجنة نزلا كلما خلا وراح. عن أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يقول يوم القيامة: أين جيراني أين جيراني؟ فتقول الملائكة: ربنا ما ينبغي له أن يجاور؟ فيقول: أين عمار المساجد؟ وعمارة المسجد أيها المؤمنون نوعان: عمارة حسية ببنائها وتشييدها وصيانتها وتنظيفها، وعمارة معنوية بالصلاة والذكر والدعاء وقراءة القرآن الكريم وإقامة دروس العلم والمحاضرات وسائر العبادات والقربات. عباد الله، فقد قدم سلفنا الصالح مثالا رائعا في بناء المساجد وعمارتها كما أمر الله سبحانه وتعالى، فهو شيخنا الكريم لم يأمر أحدا من أتباعه بتأسيس قرية إلا والمسجد أول ما يبنى فيها، ومسجده الكبير الذي بناه في جبل والذي أمر بنائه في مدينة جبل المحروسة خير شاهديه على اهتمامه ببناء المساجد وعمارتها رضي الله تعالى عنه. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من عمار بيوته والمحسنين إليها والمساهمين فيها بكل خير. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي جعل المساجد بيوتا يذكر فيها اسمه يصدق له فيها بالغدو والآصال الرجال. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تقدست العزة والجلال، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله آمن ببناء المساجد وتطهيرها من الشرك والضلال. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم لا ريب فيه ولا خلاف. أما بعد، اتقوا الله تعالى أيها المؤمنون واعلموا أن ما تقدموه في سبيل الله يغفر إليكم وأنتم لا تظلمون. محسن المسلمين، اعلموا بارك الله فيكم أن للمساجد حرمات وآداب يجب على المسلم أن يراعيها تجاهها، ومن تلك الآداب أن نتزين لها وأن نهتم بهدامنا ورائحتنا إذا أردنا الذهاب إليها. فلا يعقل أن يتهيأ المسلم بأحسن ثياب وأحسن آداب وأحسن مظهر إذا أراد مخالطة بصر من القلب، ويهمل نفسه إذا أراد الدخول إلى بيت خالق القلب ومقابلة جبار السماوات والأرض. يقول سبحانه: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. بل إن الإسلام يأمرنا إذا تلبسنا برائحة قديسة كرائحة الثوب أو البصل أن نغتسل المساجد حتى لا يجوز الملائكة ولا يجوز المؤمنين، رغم أن أكل الثوب والبصل حلال في الأصل. يقول عليه الصلاة والسلام فيما اتفق عليه الشيخان من حديث جابر رضي الله عنه: من أكل ثوبا أو بصلا فليعتزلنا وليعتزل مسجدنا وليقعد في بيته، ويحق ذلك كلما له رائحة مؤذية كالسجائر وغيرها. وكذلك قال عليه الصلاة والسلام:
البزاق في المسجد القطيع وكفارتها دفنها، ولذلك غضب عليه الصلاة والسلام لما رأى البزاق في قبلة المسجد حتى احمر وجهه وصار إلى حقه ثم لطخ مكانه بحلول أو زحف. ومنها عدم رفع الصوت في المسجد. عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: احتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد فسمعهم يجهرون بالقراءة فكفر سكر وقال: ألا إن كلكم مناد ربه فلا يؤذن بعضكم بعدا ولا يرفع بعضكم على بعض في القراءة. عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال: بينما نحن نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم استمع ضربة رجال فلما صلى قال: ما شأنكم؟ قالوا: استعجلنا إلى الصلاة. قال: فلا تفعلوا، إذا أردتم الصلاة فعليكم السكينة، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. ومما يجب تجنبها طاعة التجارة في المسجد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم من يبيكم ويبتاع في المسجد فقولوا: لا أربح الله تجارته. ومنها عدم إمساك الدالة فيها. عن أبي هريرة أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سمع رجلا يمسك الدالة في المسجد فليقل: لا ربح الله عليه، فإن المساجد لم تبنى لهذا. عباد الله، فارسوا بارك الله فيكم على عمارة بيوت الله وتسابقوا في الإنفاق عليها وبذل الخير لها وحافظوا على أداء الصلاة فيها ونالوا خير الدنيا والآخرة. عباد الله، أتوجه على هذا المنبر إلى أهل هذه القرية المباركة دار جوب وأقول لهم: لقد فزتم بمسجد نموذجي متقابل تصلون فيه أوقاتكم وجمعكم وأعيادكم رجالا ونساء، مكانا لتعبدكم واجتماعكم، فقدروا هذه النعمة حق قدرها واشكروا الله عليها. وأول ذكر هذه النعمة هو المحافظة عليها وخدمتها كما تخدمون بيوتكم، بل أفضل مما تخدمون بيوتكم، لأنكم بخدمتكم للمسجد إنما تخدمون بيت الله الذي يقصده ضيوف الله سبحانه. وكما سخر الله سبحانه وتعالى عبادا من عباده وحبب إليهم بناء بيوت الله والإنفاق عليها، جزاهم الله خيرا. فلا بد أن يقوم كل منا بما يستطيعه في خدمة هذه البيوت والمحافظة عليها والعمل فيها بما يرضى الله سبحانه. فهنيئا لكم ثم هنيئا لكم أيها المسلمون بهذا الجامع المبارك، والذي نتمنى عليكم جامعا متكاملا بتعاونكم وتكاتفكم، وأوصيكم أن تواصلوا المسير في إحيائه ليكتمل الخير والأجر. عباد الله، ها نحن جميعا هذا اليوم نفرح بحمد الله بافتتاح هذا المسجد المبارك. قل بفضل الله وبرحمته فلذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وجزاكم الله خيرا أيها المصلون على دعمكم وصبركم وتحملكم. اللهم يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين، وفقنا إلى خدمة دينك في الأرض واحبب إلينا عمالتها يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البيت منارة للعلم والنور ومحبة للرحمات والخيرات. اللهم قسم من بنى هذا البيت خير الجزاء وأنزل له المسعدة والعطاء. اللهم ابن له بيتا في الجنة كما بنى هذا البيت لتعبد فيه وحدك ولا شريك لك. اللهم وجاز بالإحسان كل من ساهم بأي جهد في هذا الصحن المبارك واجعل في موازين حسناته. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة وذريتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم أصلح القلوب والأعمال، أصلح ما ظهر منها وما بطن، واجعلنا من عبادك المخلصين، والطف بنا وقونا كلنا وهب لنا حسن الختام والإحسان. وصل على النبي وسلم واكتب لي حاجة كل إسلام. غفران والكلام ثم سلام عليها للخلق كلهم. maa ngeen abonné ci seen bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi
ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.